وساعة الصفر لا يعلمها إلا عدد محدود لا يتجاوز أصابع اليد الواحدة الذين كانوا يعلمون بساعة الصفر. ونحن اخترنا الوقت المناسب الذي يكون فيه العدو مشغولا بأعياده. هناك فلسطينيين مسجونين في أمريكا سنطالب بهم. هناك فلسطينيين اعتقلتهم أمريكا، تهمتهم أنهم يساندون المقاومة في فلسطين. اعتقلتهم أمريكا لأنهم يعملون في جمعيات خيرية تساعد المحاصرين في قطاع غزة، تؤمن المساعدات للأيتام في قطاع غزة. فأمريكا اعتقلتهم بطلب إسرائيلي وحاكمتهم وهم محكومين مؤبدات في أمريكا. نحن سنطالب بهؤلاء الفلسطينيين ومن حقنا أن نطالب بهم. أما شعبنا الفلسطيني يصبر ويتحمل. نحن لدينا مخزون يكفينا أشهر، يعني مش مقطوعين. صبرنا 51 يوم في حرب 2014، مستعدين أن نصبر أشهر عديدة. لكن هل يصبر نتنياهو؟ هل يصبر سكان تل أبيب في الملاجئ؟ كل حلفائنا جاهزين يتدخلوا إذا كان في حرب إبادة لغزة. لن يبقوا مكتوفي الأيدي. ولتعلم حكومة إسرائيل أنها ستفتح باب جهنم عليها إذا حاولت أن تدمر غزة أو أن تستخدم أسلحة يعني غير تقليدية في دمار غزة، طبعا أسلحة أمريكية. Germantown Super Speciality Hospital. Dr. Mir Jawad Zar Khan, senior experienced orthopedic surgeon, bone fracture, joint replacement, hip replacement और spine surgery कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।